هذاكر في المواد حاضر، وراجعهم وهحفظهم، وهتنيل اطبقهم، ما انا لازم اكون فاهمهم. هسيب المادة دي لبكرة عشان تعبانة مش قادرة، دي قعدة الفيس تهد الحيل، والمسلسلات عمالة تكتر، وقرب ايدول يحلو اكتر، وسهرانة لنص الليل. يا بت الامتحان خلاص قرب، شيليلي كام برشام على جنب، بلاش كالعادة نتهرب، وتيجي تقوليلي وضعك صعب، وليه تقول اننا هنعيد، هو انت مش حاسة بالموضوع؟ العيال بتشيل عشان الكل، عشان الكل مش فاهم. يا ماما انا عامله اني فاهمه، عشان خايفه لا يوم اتذل، ما انا من كتر المواد دي بخاف اوصف غبائي لحد، بخاف على مادة من مادة، واخاف دايما انا من الجاي، ومخي باظ على فكرة لكنه مصر يظهر حي. في ناس المادة فشخاها، وناس المادة كرهاها، وناس مضطرة انها تحفظ وهي مش فاهمة اي حاجة. وهو يا ماما ده الموضوع، العيال بتشيل عشان الكل مش فاهم مش حاسس، والدحيحة قالوا يلا نفسي. الو، خلاص فهمت. انا هذاكر اول صفحة والباقي هغشه منك. يلا كله على الله، سلام.